السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ بخير؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله، بصحة جيدة يا ربي. المهم اليوم مشيت لمدينة بوقنادل وصورت لكم، واخا غبرت عليكم بصراحة بزاف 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 بزاف. المهم الظروف انا رجعت معكم من جديد ان شاء الله. كنتمنى ان شاء الله هادشي اللي جبت لكم يكون زوين وكيعجبكم. اليوم مشيت للبوقنادل، الطريق ديال القنيطره، لقيت هنا راه كانوا دايرين معرض. المهم راه حيدوه، راه هنايا الناس كاينين صالونات، كاين داكشي التجميل، كاين اللي بغيتي هنايا كاين. في جيت السبيطار ديال ما عرفت شنو، بصراحة نسيت السمية ديالو. المهم كتزيدي شوية القدام في الطريق ديال القنيطره، راه باين وزويون. المهم هنا كاين كلشي، اي حاجة بغيتيها كاينه هنايا. يعني كتدخلي كتلقاي بزاف ديال الحوايج. انا دخلت اول واحد دخلت عنده، دخلت عند مول التريات، عجبني هاد الشكيلات، داكشي اللي كيصايب داكشي بصراحة زوين بزاف والله العظيم. داكشي عنده بزاف ديال الحوايج، ماشي زعما غير حاجة وحده، عنده بزاف ديال الحوايج، السليلات، واحد الديكور فين تيجلسوا الدراري الصغار، التريات. بالنسبة التريات عنده في الالوان من اللون اللي بغيتي. شوفوا هادو غير بالخيط مصايبين، شوفوا الديكور كيفاش داير غير بالخيط، بالخيط. وعرفتي غزاله، نتوما غتشوفوا معايا اللوينات، راه عنده اللوينات بزاف. صيفطني لواحد الحانوت ديالو، قلت له ماشي مشكل غنصور هنايا ومن بعد عاد نمشي للحانوت اللي هما اللي فيهم قادين وصافي مستعدين للبيع. هادو دابا هنايا غير كيصايب، راه صورتو هنايا باش كيخدم داك الخيط باش كيخدم، وداك سميتو باش كيخدموا هاد السلات وداك الشيء. هادو باقي ما مكملينش، يلاه كيصايب فيهم. عفوا، هاد القفيفات هادو باش كنا كنمشيو نتقداو. المهم عنده شكيلات زوينين وداكشي ديال التقليدي اللي كنبغيو حنايا، داكشي زوين تقريبا، راه كلشي كيحمق على هادشي، حنا المغاربة مولوعين بهادشي هذا. غنشوفوا التريات اللي قلت لكم، شتيهم؟ ها هما الشكيلات، ها انتم. انا عجبتني هاد الحميمره هادي غير بالخيط، بالخيط تبارك الله عليه. شوف كيفاش داير ليهم غير بالخيط، شوفوا الشكيلات شحال فنين زوين داكشي. راه كانوا شحال هادي دايرين تما، كاين معرض الناس كيدخلوا، كانت الموسيقى وكانت سميتو، كنت فايته مشيت ليه ولكن ما طاحت ليش على بالي نصور. واليوم قلت علاش ما نصورش للبنات يشوفوا، علاش لا. ها انتم هنا باش كيخدم بماكينه وبداك الشيء، هنا فين كيخدم السيد. شوفوا هاد الكراسة هادو تا هما راه غير بالخيط، شوفوا شحال فنين. شوفوا هاد الكليسه هادو بالنسبة اللي عنده الطيراس ولا عنده جرده ولا هادي، شوفوا الشكلات فنين بصراحة، عجبوني والله العظيم اللي عجبوني. هاد الكراسة هادو تا هما راه غير بالخيط، شوفوا كي دايرين، شوفوا الديكور كيفاش داير. هاد الكرسي اللي كنت جالسة عليه تا هو بالخيط، هادو كاملين بالخيط. شوفوا الديكور ديالهم كيفاش داير. الناس كيجيو الناس تما كياخذوا. انا مشيت في الصباح صورت، شوفوا الطابله بالخيط كيفاش دايرة. مشيت انا الصباح صورت وشفت زعما الدنيا باقا خاوية. شوفوا الطيراس كيفاش داير، شوفوا الدنيا كيفاش دايرة، شوفوا هادو فنين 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 والله العظيم. داكشي غزال تبارك الله عليه، زعما صلاة النبي على داك السيد والله. شوفوا هنا انا راه خرجنا من تما، كاين هنا راه هادي قهوة، ها هي. هذا راه جا في باب واحد، كتدخلي من باب واحد وكتدخلي لهنايا. هنايا راه هاد الشلال ديال الماء حتى هو بلدي، يعني هادشي راه مبقيناش كنشوفوه بزاف بصراحة. داروا داك الديكور زوين والله العظيم، داروه الديكور زوين. كاين اللي ما كيمشي ما عارفش، كاين اللي ما سيقش الخبر اللي باش تحل هاد المعرض، هو راه حلو شحال هادي، راه كان عرفتي كان زوين، كانت هاد البلاصة مفرشه بالزرابي وكنت دخلت ليه غير شفته مشيت، كانت الموسيقى وداك الشيء صافي. وهاد المرة قلت والله حتى ندخل نكتشف شنو كاين هنايا. صافي هي باش دخلت لهنايا وصورت لكم. هنا راه قدام كاين صالون، هنايا كاين حصاير دوك القدام بالالوان. هنايا هادي راه مراية، شوف كي دايرة فنه، شوف كاين اللي كيديرها في الدخلة ديال الباب. و فين تحطي الماكياج هنا كديري جاجه الفوق، عاد كتصبغ راه باقا ما مقاداش. هادو ديال الرخام. هنايا راه كاين هادشي ديال داكشي. الفازات وانتم معايا وانتم كتشوفوا ان شاء الله هاد القلات ديال الماء. الطباصر قال لي قدامين مولاهم لا كيبيعهم، قال لي راه قدام هاد الطباصل بزاف. الكريسات بالنسبة اللي عنده الطيراس علاش لا ما ياخذهمش، فنين. شوفوا على ديكور شحال زوين، صراحة كيعجبني هادشي والله العظيم كيعجبني هادشي. كاين بصراحة ما يدير هنا، زعما الواحد يجي يدور هنايا بزاف ديال الحوايج زعما كاينين. راه صورت معكم تقريبا شي جوج فيديوهات، دابا نلوح لكم الثاني عاوتاني ان شاء الله، مبغيتش نطول عليكم بزاف. هذه ما بغاش تحل لي، راني كندبز معاها باش نحلها. داكشي رائع بصراحة تبارك الله، داكشي زوين. دابا غادي نمشيو عند مول الحصاير. شوفوا الحصيرات كيفاش دايرين، ها هو باش كيخدمهم بالالوان. هما هادو الحصيرات الصغار، كاين اللي كياخذهم كيديرهم في الطوموبيل ديالو وكيمشي لشي بلاصة كيبغي يرتاح، اللي بغى يصلي عليها وكان خارج. بصراحة فنين زوينين الشكيلات ديالهم فنين. هما هنايا الالوان باش كيخدم الحصيرة في الحمار في الخضار، اي لون زعما كان بغيتي كيصايبها لك، هو كتسناه يصايبها لك دغيا. صراحة سالينا من تما كنطلعنا l'océan، درنا شوية وجينا حدا البحر، زوين الديكور، الدنيا زوينة، كاين الغروب، جلسنا واحد شوية تما كاين. المهم بنادم تيبدل الجو، الدنيا غزاله تبارك الله. قلت نصور معاكم وكنتمنى ان شاء الله ما تنساونيش كيف العادة، غنرجع معكم كيف العادة، ما تنساوش like و commentaire ات زوينين، الله يسهل عليكم. الدنيا غزاله تبارك الله. شوف شوف، و bye bye.